30 سنة عمره أحمد، وتزوج وانحبس وطلع ورد انحبس وطلع ورد انحبس وطلع ومطارد، بروح برمح مع المطاردين، بمشي مع المطاردين، بنامش في الدار، بضله دايما طاشش دايما مع المطاردين، وين أي شيء بروح برمح، هو أول واحد بهجم. طول عمره جدع، طول عمره، حتى العيلة كلها بتعرف إنه جدع، بهابش، ما بخافش، بروح بهجم، والكل بيعرفه، ومنقب بالنقب الفطوطة حتى، عشان بنط من مطرح لمطرح. ما شاء الله عنه، والحمد لله رب العالمين، الحمد لله نال هالشهادة. حنون، حنون على الكل، بحب عماته، بحب عمامه، بحب خواته، بحب اخته، بحب اولاد اخوه كلهم. حنون حنون. اجى عندي على الدار امبارح ولعب هو ابني وقال لي يا عمتي بدي اروح اجيب الدواء لابني لاولادي، بدي اروح على الصيدلية اجيب الدواء. ما شاء الله عنه بقطعش، بيجي وبحب يمزح مع عماته، بحبهن كتير كتير لعماته، بحب خالاته، بحب الكل، بحب الكل، الكل بحب. منيح حنون. فلسطين ولادة، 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 كل يوم فلسطين بتولد وبتجيب، وما شاء الله عنها فلسطين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله.